Peut dire, Monsieur le Président, que les départements ministériels chargés de cette opération, à savoir l'agriculture, le commerce et l'intérieur, ont réussi le challenge? أعتقد oui. Et je les remercie. شاكر لهم المجهودات اللي بذلوها. لا، الحمد لله، يعني ما تجاوزتش بكثير قدرة شرائية تاع المواطنين، بالأخص بالنسبة للحوم. من المفروض نتمنى إن شاء الله، نتمنى باش هذه الأسعار تبقى طول السنة مش إلا في رمضان، وسنعمل على توفير إن شاء الله وإن كان فيه وفرة تاع كل المواد. كل ما هو مستورد غير منتج عندنا فهو موجود بوفرة.